نلتقي من جديد أصدقائي المبرمجين في قسم جديد من الشرح، وهو شرح برنامج تصميم المكتبة. تم عرض يوم أمس البرنامج كيف يعمل. اليوم سوف نبدأ بالفقرة الأولى التي سوف تتحدث عن هيكلية تصميم البرنامج. نلاحظ أن البرنامج موجود في قسم الإي ضمن مجلد 7 MDR 777. هذا القسم يحتوي على عدة مجلدات وعدة ملفات. اليوم سوف نستعرض مع بعض ما يحتوي مجلد CUS، ولكن قبل أن ندخل إلى مجلد CUS سوف نستعرض ونشرح الفونت الذي يحتوي على الخطوط الخاصة في ملف الباركود الذي سوف يأتي شرحه في الدروس القادمة. ولدينا هنا مجلد البي الذي يحتوي على الصور، لأن الواجهات والنماذج والأزرار التي نستخدمها ضمن البرنامج تحتوي على صور وخلفيات. يمكن للمستخدم على المستقبل أن يغير الأيقونات ويغير الواجهات على حسب طلبه، طبعا بشروط معينة، أن يكون امتداد معين ويكون الاسم معين أو الرقم. الأزرار والخلفيات لها أرقام. إذا أكملنا الشرح لدينا هذا الملف، هو مستقل يساعد في التفقيد. أي مبلغ موجود، إننا لم نستخدمه في برنامج مكتبة، لكنه من أساسيات تصميم البرامج عندنا. عندما نصدر فاتورة بيع مع الطباعة يظهر لنا المبلغ الإجمالي مفقط باللغة العربية. العقل المفكر هو هذا الملف الذي يحتوي جميع النماذج الذي سوف يأتي شرحه على المستقبل. بقي لدينا ملف الباركود، وهو ملف جدول صغير له ارتباط مع الفونتات لكي نصمم الباركود. بقي أيضا في الأخير الأيقونة. تم تصميم أيقونة خاصة بالMDR يتم ربطها مع الاختصار. وفي الأخير يوجد ملف نصي للاستدلال أن هذا المجلد 7MDR 7 خاص بالمكتبة، لأن تقريبا جميع البرامج التي أصممها تأخذ هذا المجلد وتأخذ شبيه هذه الملفات. لكي أتميز عنها أضع لها ملف نصي للاستدلال. نحن اليوم سوف نتعرف على محتوى CUS. CUS يحتوي على الملفات التي تم تصميمها من قبل ملفات خاصة بالإكسل للقوالب. لنفرض أننا سوف ندخل إلى كشف زبون أو كشف مستعير، كشف كتب، يوجد ملف خاص لكنه فارغ يتم تعبئة البيانات فيه، ويحتوي على العدادات. عندما نعطي مستعير جديد يوجد ملف يتم الدخول له وأخذ رقم جديد ثم الخروج مع حفظ، فإذا إنني أسميه العدادات. ويوجد ملف خاص للحركة لتسجيل الحركات التي سوف تصدر لنا، ويوجد ملف خاص لتسجيل الاستعارة والإعادة. فإذا ويوجد ملف خاص للجديد، جديد الكتاب وجديد المستعير. وطبعا هذا CUS يزداد ملفاته عندما يتم تصميم ملف جديد كمستعير. يتم إنشاء ملف إكسل برقم معين على حسب العدادة التي تحدثنا عنها سابقا، ويضاف له ملف إكسل جديد، والمستعير يضاف له ملف إكسل جديد، والكتاب الجديد يضاف له ملف إكسل جديد. لنستعرض مع بعض. الآن نحن سوف نلاحظ ما تحتويه هذا المجلد. لاحظ هذا الرقم وهذا الرقم إنهم خاص بالكتب لنفترض، لأن أرقام متسلسلة، وهذه أرقام خاصة بالمستعير. هنا البوك 1 والبوك 2 خاص بالكشوفات، إنها ملف قالب جاهز إذا طلبنا كشف نستفيد منه.
CUN1 إنها من الملفات الخاصة بالعدادة. الداتا إنها جدول ندخل إلى الكشف ونستعرض ما هو. الداتا ام أيضا كشف المواد لنفترض، داتا ام زد كشف الزبائن، داتا ان او. فإذا جميع الداتا هي خاصة بالكشوفات. اف مسافة بي اي انها خاصة بالحركة. بهذا الملف نستطيع ان نضغط زر الاستعارة ونضغط زر الإعارة. جميع هذه الملفات قسم منها يستخدم، قسم منها لا يستخدم في هذا البرنامج. الام دي ار هي عمليات حماية. الام دي ار 3/7 عمليات حماية. الان اي هي العدادة ايضا، والان اي 1 2 3 جميع عدادات. يعني يوجد عدادة للمستعير ويوجد عدادة للكتاب. وهنا النيو هو خاص بواجهة الكتاب جديد، وهنا احتمال أن تكون واجهة المستعير الجديد. ثم البي أو الاس أو الاس اس هي عبارة عن تسجيل حركات. ما يتم تسجيله من استعارة وإعادة تسجل في الاس. نحن اليوم استعرضنا فقط الملفات. نلتقي إن شاء الله في درس قادم لكي نتعرف ما داخل هذه الملفات. نلتقي غدا إن شاء الله في درس رقم 2 خاص بشرح برنامج المحاسبة.